عيني اسمك واسم امك بساعة. عيني صاير عندك مس انت. قومي ليم العائلة اسبحي عمود اعطيك شغلات تنهي على هذا الشيء. علاو بابا تعال. بابا قول. يدي حضر لنا الغرفة الفارغة. هم فلوس وهم ذيك السالفة. صدق لو قال النسوان ناقصات عقول. شنو اليوم الوجبة؟ عباد الله كلهم بوشه. شختار شاخذ؟ خلنا نتوكل، خلنا نختار هاي. عيني يا بنيه انت عندك عمل، قومي خلنا نشتغل لك جوه، وزوجك ارجع لك اياه، ارجع لك اياه مثل المحبس بيدك. وقف لك، لا تحرك. استخبارات. شنو ايش بعد عمك؟ ولك شنو شو مسوي؟ انا صار لي فترة ادور عليك. والله اشتغل لله عمي، بعد عمك مشتغل لله. انت فد واحد كذاب ودجال، وهسه نزلت مستمسك عليك. قوم وياك.